عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في خير وفي صحة وفي سعادة، اللهم امين يا رب. النهارده بقى هنعمل كيكة بالشوكولاتة معاكم. 3 بيضات، وهنا نص كوباية سكر ونص كوباية زيت. نفس الزيت بيخلي الكيك خفيف خالص خالص خالص. اهم حاجة عشان تكون المقدار مظبوط بتاعكم، الكوباية اللي تعيري بيها اللبن هي اللي تعيري بيها الزيت، هي اللي تعيري بيها السكر، هي اللي تعيري بيها الدقيق. نحط كاكاو خام والدقيق، وادي فانيليا، وهنا 3 بيضات والسكر والزيت. انا بحب اضربها في الخلاط صراحه يعني. وادي الفانيليا السائله هضربها في الخلاط وارجع معاكم تاني. وكده بعد ما ضربناه اهو، شايفين ما شاء الله وخليناه كريمي. ننزل بقى ايه بنص كوبايه لبن او كوبايه الا ربع بالظبط اهي كده ما شاء الله، ونضربها. وبعد ما نضربها هننزل عليها الايه الشوكولاته. انا بحط شوكولاته مع 3 4 معالق من اللهم صل على رسول الله، من الكاكاو. دلوقتي دقيقنا خناه، وبعد ما نخناه دي البيكنج باودر حطيناه، وننزل بقى بايه شايفين كده ما شاء الله. انا بحط شوكولاته فيها. عندك نوتيلا، شوكولاته باللبن، شوكولاته خام وسيحتيها، مش هتفرق كتير، بس بتدي طعم اجمل بكتير عن ما تحطي كاكاو بس. انا دايما بحبها كده يعني صراحه. اهي ما شاء الله. نقلب بقى كده، شايفين ما شاء الله اهي، شايفين كده ما شاء الله بتبقى القوام كده اهي ما شاء الله. دلوقتي بقى ايه هنفضيها في الصينيه اهي ما شاء الله ما شاء الله اهي بقى. وبعد كده ما حطيناها في الصينيه اهي ما شاء الله في الفرن اهي. شايفين كده اهي بعد ما طلعت من الفرن ما شاء الله على شكل ورده اهي. هقسمها انا من النص بقى واحشيها واوريها لكم. وكده انا قسمتها نصين اهي. ادي النص ده والنص التاني اهو حطيت عليه شوكولاته اهو، وده كمان هنحط عليه شوكولاته وارجع تاني احطهم على بعض. وكده احنا بعد ما حشيناها بقى نزلناها تاني زي ما هي اهي. دلوقتي هنحط عليها شوكولاته، جناش الشوكولاته من فوق. شايفين بقى اهي كده بننزل بقى بجناش الشوكولاته اللي احنا عاملينه. هبقى انزل لكم فيديو ليه لوحده. شايفين ما شاء الله كده اهي ما شاء الله. شايفين انا حشياها من جوه شوكولاته. تطلع بقى تحطيها بقى في التلاجة شويه تسقح كده، بتبقى في منتهى الجمال ما شاء الله. شايفين بقى بأقل التكاليف والتبسيط عملتي تورتايه جميله لاولادك وشكلها لذيذ وحلو كده. وبأقل التكاليف خالص وموجوده في بيتنا كلنا حاجات يعني ايه. كاكاو خام، ممكن لو عندك كاكاو من اللي انت بتشربيه العادي تعمليه برضو، مش لازم الكاكاو الخام. اي حاجه هتطلع الحاجه جميله في منتهى الجمال. بصي لو هتجيبي ب20 جنيه شوكولاته خام كده وتعمليها تبقى جميله جدا جدا صراحه ما شاء الله. شايفين الشكل النهائي بتاعها عامل ازاي؟ جميله خالص ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا يا حبايبي، ويجعل يا رب وصفاتنا خفيفه على قلبكم. ادينا بنقطعها اهي على شكل ورده ما شاء الله ما شاء الله. شايفين جميله ازاي اهي؟ بصوا شايفين، اللهم صل على النبي ما شاء الله ما شاء الله. شايفين يا حلوين؟ اوه ماي جاد اهي ما شاء الله اهي.